تابعوا صفحتنا على يوتيوب تحير وتبقى حاير في الجزائر. تابعنا على موقعنا www.tahir.com. تابعونا على صفحتنا على فيسبوك تحير. تابعوا صفحتنا على انستغرام تحير DZ.